هلو حبايب قلبي، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله يا رب بخير. اليوم جايب لكم طريقة كلش حلوة اللي هي زخرفة بدون برنامج وبدون موقع او اي شيء، هو بالجهاز بالايفون راح نقدر نزخرف. خلينا ندخل على الملاحظات. شوفوا حبايب قلبي، هسه راح نكتب مثلا اسم ميدو، اقصد مودي، نجي نخلي هنا. شوفوا حبايب قلبي، هاي كلها موجودة اللغات. هسه راح اعلمكم وين راح نلقاها. هسه نضغط على هاي، راح نقدر كل شيء نخلي هنا. مثلا وقفنا من هسه هالحالة، مثلا نخلي هذا الحرف او نحط هذا الطير، ونقدر نخلي هم جوا. شوفوا حبايب قلبي، مثلا نحط هاي، وانت تقدر تعدل عليه شنو اللي تحب تخليه، تقدر تخليه. هذا الصليب، عندك هذني، شوفوا هذن الاحرف حبايب قلبي، كل شي تقدر هنا تخليه. شوف هاي عندك طيرين، هم مو طير واحد، وهاي تصير جوا. بعد شنو عندك؟ هاي هم هنا تقدر تخلي اي شي فوق او جوا. شوفوا عندك بعد يا keyboard، عندك هذا ال keyboard اللي هم تقدر مثلا تاخذ من عنده اسم زغرف. مثلا نجي هنا نكتب، شوفوا هاي الام شلون تصير عندكم، الهاء الكاء شلون ما تريدها موجودة. عندك حرف الجي شلون ما تريد تسوي عادي. شوفوا هذا ال keyboard هم مزغرف. عندكم بعد شنو؟ عندكم هذا هم كذلك. شوفوا حبايب قلبي، هم تقدر تاخذ من عنده فد احرف، انت تزغرف الاسم، ليش تروح لحد تطلب من عنده؟ شوفوا عندك بعد يا keyboard، عندك هذا ال keyboard كذلك. بعد عندنا يا keyboard، عندنا هذا ال keyboard هم نقدر ناخذ من عنده احرف. شوفوا حبايب قلبي، كل شي نقدر ناخذ من عنده هاي الاحرف وهواية، ما يحتاج انه تروحون لاحد يزغرف لكم او شي، انتم تزغرفون. وهسه راح اعلمكم هذني وين نلقاهن. ندخل على الضبط. قبل لا ندخل على الضبط، طقوا صورة للتصوير، اخذوا screen هسه للشاشة، اخذوا screen هسه للشاشة، طقوا صورة للشاشة على مود تحفظون الكلمات مال، تحفظون الكلمات مال اللغات. ندخل على الاعدادات، ندخل على عام، ندخل على لوحة المفاتيح، ندخل على لوحة المفاتيح. شوفوا حبايب قلبي، هذني اللغات اللي هسه تقدرون تاخذوهن منها. شوفوا تسوون اضيف لوحة مفاتيح جديدة، هذني هنا تلقوهن. فانت شو تسوي هسه؟ اذا ما اخذت الصورة للشاشة، هسه اخذ صورة للشاشة، هاي اول شي وهاي ثاني شي، وهذني راح تلقون هنا. فاخذ صورة للشاشة وعلق الصورة وادخل هنا على مود راح تعرف منو اللي تاخذها. كلهن هنا موجودات. شوفوا هذن هنا كلهن هنا موجودات. لا تنسوا الاشتراك بالقناة. تحياتي لكم.